شركة القصير للإنتاج والتوزيع الفني تقدم قصيدة مهداة للشيخ سفر النويشر، أداء بدر ناصر الجعيد. يا هاجسي غرد بزينات اللحون، يا هاجسي غرد بزينات اللحون، لجلي زينات اللحون لها سبب، غرد بها في شخص جعل ما يهون، في عمي اللي من عريبين النسب، عمي سوات الراس من فوق المتون، على المراجل كلها علم وادب، عمي سوات الراس من فوق المتون، نال المراجل كلها علم وأدب، في مدحب مشهور ناس يعجزون، لجل النبو مشهور في مدحه صعب، عمي سوات الراس من فوق المتون، نال المراجل كلها علم وأدب، عمي ومثل أبوي وأغلى من العيون، أعجب من فعوله ولله العجب، محبوب عند الكل قضى الديون، وليا جلس في صلح فكاك النشب، عمي سوات الراس من فوق المتون، على المراجل كلها علم وأدب، الشعر من راسه ولا يمكن يخون، وليا نوال علمي يمشي بالغصب، كريم سبل قبل لا هم يطلبون، ليا عطايا جنيهات الذهب، عمي سوات الراس من فوق المتون، على المراجل كلها علم وأدب، غنيت في عمي وانا يا عمامون، لا همني لي مدح تطلق شنب، بعدني يقول قولي وانتم تسمعون، وانا ولد ناصر ويا نعم النسب، وانا ولد ناصر ويا نعم النسب.